بسكويت القمح الحب الكامل بدون بيض بدون حليب، نتيجة مثالية، وأهم شي بدون عجن ولا تعب، مقرمش وسهل ولذيذ والكل بيحبه، الكبار والصغار. حرقت صينية واحدة بس تعلمت منها وصلحت غلطي وعملت بعدها صينيتين بياخدوا العقل. بسم الله نبدأ. أول شي عندي زبدة حيواني، أنا بفضل الحيواني، أنتوا تقدروا تستخدموا المتوفر عندكم. 200 جرام زبدة تكون باردة، بنقطعها لقطع صغيرة حتى تكون بالشغل أسهل معنا. وإذا عم بتتابعوني لأول مرة بيهمني أعرف من وين عم بتتابعوني. أكيد بتشرف فيكم جميع. وهلأ رح نحط كوب سكر، أنا حطيت سكر عادي، فيكم تستبدلوا أي سكر بيناسبكم أو بيناسب النظام الصحي اللي أنتم ماشيين عليه. أنا حطيت سكر عادي وحطيت ظرف فانيلا أو ممكن نستبدله بملعقة صغيرة من الفانيلا السائلة. رح نفرك السكر مع الزبدة لحتى تصير قوامها مثل الكريمة مع بعضها. لا تنسوا الاشتراك واللايك، دعم منكم للفيديو كتير أكيد بيهمني وكتير بيأثر لرفع الفيديو، فبتمنى أنكم تدعموني. بعد ما صارت عندي القوام كريمي ضفت أول كوب من الطحين القمح الكامل وبنقلب تقليب. نحن ما بدنا نعجن، نحن بدنا نلم العجينة، وأول مرحلة أنه نحصل على قوام رملي. ضفت أول كوب 250 جرام وضفت الكوب الثاني 250 جرام، ورح أضيف يمكن أحتاج كمان، رح أكتب لكم أكيد المقادير حرفيا. وضفت ملعقة صغيرة تقريبا بيكنج باودر حتى تعطي قوام حلو بعد الخبز. هلأ بدنا نضيف رشة ملح توازن النكهات، تظهر الطعمات ألذ بكتير. شوفوا القوام هيك بدي إياه، قوام رملي. إذا حسيتوا إنه الزبدة شوي كتيرة فيكم تضيفوا شوية طحين، حسب كل شخص نوعية الزبدة نوعية الطحين عنده بيقدر يشتغل عليه. الخطوة التالية اختياري، أنا حبيت أعمل نكهتين، نكهة بالفانيل ونكهة بالكاكاو. أكيد كل وحدة كيف بتحب، ممكن تعملوا هاي الخطوة ممكن لا. ضفت ملعقة كبيرة من الكاكاو الخام ورجعت غلفت حبات الطحين فيها. رح ضيف مي، تقريبا ضفت نصف فنجان مي ولميت العجينة لم بدون عجن. وإذا احتجتوا شوية مي طبعا حسب نوع الطحين بكل مكان وبكل بلد. رح لم العجينة وضيف بالتدريج إذا احتجت ملعقة مي أو ملعقتين مي كمان لحتى أحصل على عجينة متماسكة. هلأ هي أول عجينة عنا صارت جاهزة، طرية وما بتلزق، هي المطلوبة. وهلأ رح نحضر العجينة الثانية. ضفت كمان نصف فنجان من المي ورح أقلبهم لحتى لم العجينة، ويمكن أحتاج ربع فنجان من المي كمان. أهم شيء إنه تضيفوا بالتدريج لحتى تحصلوا على القوام المطلوب، ما تضيفوا مرة واحدة لأنه يمكن ما يلزمكم. وهلأ عجينتنا الثانية كمان صارت جاهزة. في خطوة هلأ مهمة كتير كتير كتير، هي الخطوة إذا ما عملتوها رح تنتزع معكم العجينة ورح ينتزع معكم البسكويت. لا تغلطوا غلطي وخلونا نصلحها مع بعض. رح نغلفهم، هي خطوة إجبارية مو اختيارية، تغليف تام، ونحطهم بالبراد تقريبا أقل شي نص ساعة. يعني ممكن أنا إذا تركتوها ساعة منيح، إذا تركتوها أكتر، بس أقل شي هي نص ساعة، بالأخص إنه هلأ صيف وشوب والزبدة بتسيح. وأول خطوة للتشكيل بنجيب كيس نايلون، بدنا نحط تحت العجينة وفوق العجينة، رح تكون العجينة بالوسط ورح نمدها السماكة وسط. كمان في نقطة كتير مهمة رح أخبركن عنها، إذا كان بعض البسكويت سماكتون مرتفعة والبعض سماكتون رقيقة، الرقيقة رح تحترق
قبل ما تستوي السميكة، فلذلك لازم نمدها سماكة وسط ويكون الكل متساوي السماكة. هاي نقطة كتير مهمة ركزوا عليها. بعد ما مديناها رح نجيب قوالب، أي قالب أنت بتحبي شكله. أنا أخذت قوالب من عند بنتي، هي اختارت هدول الأشكال وبلشنا بالتقطيع. أول شي رح أعمل شكل فراشة، طبعا ممكن تعملوا بالكوب، ممكن تمدوها كبيرة وتقطعوها مكعبات، هذا الشي اختياري، انتو كيف بتفضلوا تعملوهم. رح حط ورقة زبدة بصينية الفرن ورح حط القطع يلي عملتهم عليها. وفي خطوة مهمة جدا جدا رح خبركن عنها هلأ. الغلطة يلي عملتها اني انا اول ما بلشت شغل حطيت الفرن على حرارة ماكس، على الحرارة العالية اعلى شي، وهذا كان اكبر غلط انا بعمله. أنا بالعادة بحط حرارة من بين 180 ل200، وعملته قبل بمرة وكان ناجح جدا، فقلت يمكن هيك أختصر الوقت. طبعا في خطوة تانية أنا رح أخبركن عنها. فكان الفرن حامي كتير، خلال 5 دقايق كمان احترقت الصينية كلياتها. الخطوة المهمة يلي رح أخبركن عليها إنه لازم بعد التقطيع ونصفها بالصينية لازم نجمدها أقل شي من 10 دقايق ل15 دقيقة بالفريزر، وإذا بالبراد بدكم تتركوها ساعة بس. اختاروا صينية بتوسع بالفريزر عندكم وجمدوها، بعدها حطوها بالفرن ويكون حرارة الفرن مقبولة بين 180 ل200 مع المراقبة. طبعا الأفران بتختلف من فرن للتاني، بيختلفوا كتير عن بعضهم، فأنتي بتعرفي فرنك إذا كان حامي كتير وطي الحرارة، إذا كان منيح تمام. أنا بحب أخبز على حرارة هادية وريح راسي، وأنتي فيكي تعملي اللي بدك إياه. بينما الصينية بالفرن أنا أخذت العجينة الفانيل وبلشت تشكيلها. اخترت قالب الشجر، على فكرة كان كتير ناجح وشكله ناجح، ورح تشوفوا النتيجة بآخر الفيديو. وكتبوا لي بالكومنتات أي شكل رح تحبوا أكتر، حتى بالشجر بيطلع القطعة أكبر، تطلع أحلى. هاي بعد ما شكلتها رح جمدها. هاي الصينية الأول وحدة للأسف احترقت، بس الحمد لله أنه كشفت الغلط ورح صلحها. الصينية التانية نجحت 100%، حطيتها حرارة واطية. وحطيت الصينية الثالثة بالفرن، وهلأ بعد ما بردوا رح طبقهم بعلبة للبيت. شوفوا ما شاء الله النتيجة، والله يعني ناجح 100%. فرحت كتير إنه ولادي كتير حبوه. رح أستبدله عن البسكويت الجاهز، ما عاد جيب بسكويت جاهز قبل. وهي الصينية الثالثة خلصت وصارت جاهزة، رح أحط الفانيلا لحال ورح أحط الكاكاو لحال. صراحة ريحتهم لحالها مع القرشة كانت لا توصف، بنصح الكل أكيد تجربوه لأني هو سهل، وأعطيتكم جميع الأسرار، وإن شاء الله تكونوا حبيتوا الوصفة. خبروني إذا انبسطتوا فيها ورح تجربوها. حطوا لايك واشتراك لحتى نوصل ل1,000,000 متابع.